فتجاوز عن سيئاتنا. اللهم إن عبدك إبراهيم أصبح فقيرا إلى رحمتك وأنت لنا تبين. اللهم إن كان محسنا فزد فيه حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغفره وأنت خلقته وأنت هديته إلى الإسلام وأنت تبصره وأنت أعلم بسره وعلانيته. اللهم إن عبادك كان داعيا إلى التوحيد كان داعيا إلى دينك ومجاهدا في سبيلك. اللهم تقبل أعماله اللهم تقبل جهوده اللهم تقبل جهاده. اللهم أدخله الجنة الفردوس وأعذه من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم عبدك وابن عبدك في ذمتك فهل جارك فقيه من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم أدخله الجنة الفردوس اللهم أدخله الجنة الفردوس اللهم أدخله الجنة الفردوس. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة